بنتكلم على ان القاعده القانونيه مزوده بجزاء، واتكلمنا على الجزاء المادي ان هو جزاء خارجي ملموس بيلحق المخالف في جسده او ماله يستشعر ماديا الجزاء، وليس مجرد جزاء ادبي او اخلاقي بيقتصر بس على تأنيب الضمير. بالاضافه ان هو جزاء حال، ان هو بيقع في الحال، وهو بيختلف بذلك عن الجزاء الدنيوي الاخروي. يعني مثلا النهارده لو الانسان ارتكب جريمه وخالف قانون الجزاء، فهنا ارتكب مثلا جريمه السرقه، فهنا في الحاله ديت ان هو بيتم محاكمته ويتم عقابه بجريمه بعقوبه الحبس، وفي الحاله ديت ان هو بيتم حبسه وتنفيذ الحكم عليه. بعكس السرقه، لو الجزاء الاخروي ان هو لا ده النهارده بعد ما الواحد بينتقل للرفيق الاعلى ان هو بيتم حسابه عن الجريمه دي. بالاضافه ان هو جزاء منظم، يعني هو الجزاء ده جزاء منظم ومتروك للسلطه العامه اللي هي السلطه اللي هي القادره على التنفيذ واعمال حكم القانون. وطبعا بالنسبه للسلطه برضه مش مطلقه العنان، وانما هي مقيده بالجزاء اللي هو بيفرضها القانون. يعني القانون بيفرض لعقوبه معينه مده معينه، ما يجوز السلطه التنفيذيه او السلطه العامه ان هي تزيد مده الحبس. النهارده لو العقوبه مثلا 6 شهور، النهارده بعد اتمام ال6 شهور يبقى اذا في الحاله ديت النهارده على الحكومه او السلطه العامه اللي هي المنفذه للقانون ان هي تخلي سبيله على اساس انتهت المده المقرره قانونا. طيب بيختلف نوع الجزاء بقى. يعني في قواعد قانونيه بتفرض جزاء يعني جنائي، وفي بعضها بيفرض جزاء مادي. طبعا الجزاء الجنائي هو اشد انواع الجزاءات، ماشي، وانما هو بيختلف عن الجزاء المدني في ان هو مقرر بس للمصلحه العامه، اللي هو بيسموه بين قوسين كده الحق العام، وده كان تطبيقه منوط بالدوله وحدها. بخلاف الجزاء المدني اللي هو بيقرر للافراد، وده بيقوم به ان هو او بيطالب به الافراد. وطبعا احنا الجزاء الجنائي على انواع، في عقوبات بدنيه كالاعدام، عقوبات مقيده بالحريه كالحبس المؤبد والمؤقت، وعقوبات تبعيه وتكميليه كالعزل من الوظائف واغلاق المحال والمصادره وابعاد الاجنبي عن البلاد. الجزاء المدني ان هو بيعتبر زي مثلا دعوه مثلا القضايا اللي هي انا ابرمت عقد مع سين من الناس وحصل اخلال في العقد، او ان هو كان في احد الاركان في العقد ديت اركان باطله او منعدمه او فهنا في الحاله ديت من حقي ان انا ارفع دعوه على اساس ان انا النهارده ابطل العقد، فده بيعتبر جزاء بطلان العقد، ده جزاء مدني، لان احنا خالفنا القانون المدني في انشاء العقد واركانه. طيب بالنسبه في مثلا لو في المسؤوليه التقصيريه مثلا بالنسبه لحوادث السيارات، النهارده ان جزء مثلا واحد راكب سياره اصطدم بشخص اصابه، يبقى اذا هنا في الحاله ديت ان هو فضلا عن الجزاء الجنائي بيتم النهارده يعني تغريمه، او النهارده بيتم الحكم عليه بالتعويض عن الاضرار اللي هي اصابت الشخص ده فيما لو رفع دعوى. طيب هنا بيختلف التعويض عن الغرامه. يعني مثلا احنا قلنا في المثل اللي فات ان هو دلوقتي بالنسبه ارتكب حادث سياره خالف قاعده من قواعد المرور، يبقى اذا هنا في الحاله دي بتفرض عليه غرامه وبالاضافه للتعويض. الغرامه دلوقتي ان هي بتفرض لصالح الخزينه العامه، لصالح الدوله. النهارده بالنسبه للتعويض اللي هو المضرور بيرجع بالتعويض عن الاضرار اللي هي اصابته. في عندي بعد كده في جزاء تأديبي. يعني النهارده برضه من القاعده القانونيه، القواعد القانونيه اللي هي الخاصه مثلا بالموظفين،
او بالنسبه لطوائف معينه زي المحامين مثلا. فهنا في الحاله ديت النهارده ممكن ان هي بيبقى فيه جزاء تأديب الموظف اللي هو بيختلس مثلا، فضلا عن ان هو بيقع تحت طائله قانون الجزاء. هنا في الحاله ديت ان هو في جزاءات مدنيه كالنهارده كفصل او غيره من الخدمه. برضو مثلا بالنسبه للجزاءات التأديبيه، مثلا انا النهارده خالفت مثلا بالنسبه لمواعيد الدوام، اذا في النهارده بيفرض عليا جزاء، ممكن يبقى انذار، بيبقى عقوبه خصم من الراتب مده يوم، اسبوع، وهكذا. في جزاءات دوليه زي ما بيجي في انتهاك للقانون الدولي، وديت الجزاءات الدوليه ديت جزاءات سلميه، وممكن تتضمن قطع العلاقات الاقتصاديه والدبلوماسيه، وفي اجراءات عنيفه اللي هي بتشمل الحصار والتدخل الحربي وفق للفصل السابع. يبقى ده احنا خلصنا من القاعده القانونيه وخصائص القاعده القانونيه. هنيجي نتكلم بالنسبه للتشريع الفرعي. التشريع الفرعي هو التشريع اللي هو بتصدره الدوله او السلطه التنفيذيه طبقا للاختصاص المخول ليها ووفقا للدستور. يعني مثلا النهارده ما بيجي مثلا في قانون معين، قانون الشركات، النهارده بينص فيه ان هو للوزير ان هو يصدر لائحه تنفيذيه للقانون، او النهارده في لوائح تنظيميه بتنص عليها مثلا بلديه الكويت بتحط لي لوائح تنظيميه معينه. يبقى اذا في الحاله ديت ان هي ديت اللوائح اللي هو ايه اللي احنا بيقصد بيها التشريع الفرعي. طيب ايه اللي بيترتب على التدرج في التشريع، سواء كان الاعلى الدستور يليه القانون يليه اللوائح؟ ان هو لا يجوز لتشريع ادنى مخالفه تشريع اعلى، فلا يجوز مثلا للتشريع الفرعي ان يخالف التشريع العادي، ومن باب اولى الدستور، ولا يجوز للتشريع العادي ولا التشريع الفرعي ان هم يخالفوا الدستور. يبقى احنا بكده حضراتكم ان احنا اتكلمنا في تعريف للقناه، واتكلمنا على تعريف الدستور او انواع التشريع، عرفنا الدستور، عرفنا القانون، عرفنا القاعده القانونيه، عرفنا خصائص القاعده القانونيه، عرفنا اللوائح. وبكده ان هي تكون الحلقه الاولانيه بتاعتنا انتهت، واتمنى منكم ان هو يتم متابعتي من خلال الاشتراك على الرابط اللي هو موجود اسفل، سواء كان بالنسبه لليوتيوب او بالنسبه للفيسبوك او الانستجرام. واشوفكم في الحلقه اللي جايه.